فاش كيتناقل باك وامك النوع الاول. واش ما لاحظتيش بلي هذا النهار ما سمعتي حتى شي كلمة قلتها؟ my wife، كان نهار طويل ولكن ماشي لدرجة انني ما نسمعش لك. لا، حتى الا كان نهار قصير كنت دير نفس المشكل. هذا ما programme ما والو. معاك الحق، ولكن انا كنحتاج شوية تفهم. بصح خاصك التفهم، ولكن بهاد المعاملة هادي ما يبقى حتى شي تفهم. كلامك في محلو، ولكن انا قصرت بلا ما نحس. صافي، ماشي مشكل، الله يسامح. احترام التقدير هو الاساس بيناتنا، my wife. نوع الثاني. صافي فيق الشريف، هاد 3 ديال العشية هادي ولا باقي كتكمل الحلمة ديال انك وليتي مدير. راك تا مدير ديال télécommande. سبحت الله ملك الرحمن، انا على الاقل راه مدير، اما انتي راه وزيرة الصداع في الدار. وزيرة الصداع؟ انت لا سفير النعاس، كتمثل البلاد في الداري. وانت بعدا اللي كتخرعي في الهضره، انت دايرة بحال شي راديو قديم، ها كتشوش ها كتشوش. راديو؟ انت راه تلفازه بلا صوره، غير صوت طالع نازل، ما فاهم والو. العار، ما سكتي شويه، العار العار، راسي عامر بالخدمه. لا لا، عامر غير هو بحال العجلة اللي ما كدورش يا المفرقم. دابا انت شنو بغيتيني ندير؟ اش بغيتيني ندير؟ واش بغيتيني نعاونك شي حاجة ولا ولا جاي كتفرعي لي راسي انا؟ تعاوني؟ شتي انت اللي عاونتي راسك، نولي نعيط لك البطل. دابا انت ما كتقدرش مجهودي، كنضل خدام في ديك الخدمه، ومنين نجي للدار ما كاينش النعاس، ياك ما نعسش؟ اسكت اسكت، هش هش. انت المجهود الوحيد اللي درتي انك شديتي القنت في السداري. صافي صافي، انا اللي غلط، انا اللي غلط، صافي سمحي لي. ويك ويك، عباد الله، انا اللي غلط، ودابا بخليني نعس، بغا نعس. اسكت، الجيران خيسمعونا، غتشوهونا. انت دابا بديتي كتبالي في المبالغه، بلغ المبالغه، بلغ مبالغه. واش بغيتي نفرقع لمك عينك؟ كنبالغ قال لك؟ انت نعطوك ولا تنقيها ما تقدر عليها. عرفتي شنو؟ انا ساكت، ما بقيتش داو. سكاتك هو احسن حاجة درتي في الحياه. دابا انتيا من الصباح وانا باد ساكت، ما بغيتي كتجبدي فيا، وانا مال انت مقرع اصلا، كلك عامر قروعه، غنزيد نقرع لامك. ويلي كيتف، طلق طلق القرعه، هي امك خانزه اللي نساتك ولدات. شوف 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 هاد الحرج دارت لي شعر، طلق طلق. تطلق تطلق، تا هضرتك داير بحال ال GPS مودر، تطلق. طلقي طلقي ولك ال GPS ديال الشينوا، طلقي طلقي، ضريتيني في مخي اختي، طلقي طلقي، نفقد الوعي انا، نفقد الذاكره، طلقي. ها والله ما طلقتي حتى انا طلقت انا، طلقها وليدي. عرفتي شنو هو؟ انا وياك نبقاو هكا حتى الموت. ها طلق، انا حتى انا كثار في العناد، نموت انا وياك بجوج بها. هذه ما كنتش كنشوفها. ما حيد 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 عليا، ويلي ويلي، شو الخازق كيدير؟ ما تريش يا خاصنا قاعدين نحيد شرك. شوف، كاع الاب والام المغربيين كيتناقروا ياك، ها شوف، الا بطيطش وعطيطش ختموه. وطبعا.